अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, अल्लाह के फजल से आज हमारा ये दूसरा दर्स है कुरान मजीद याद करने के हवाले से। सूरे वाक़या शरीफ हम लोग याद कर रहे हैं। सूरे वाक़या का आज दूसरा दर्स है हिफ्ज़ करने के हवाले से। ये अल्लाह का फ़ज़ल है। तो आइए हम लोग अब सूरे वाक़या शरीफ याद करते हैं। पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अस्हाबुल मशअमा वअस्हाबुल मशअमा मा अस्हाबुल मशअमा والسابقون السابقون أولئك المقربون जोर से पढ़ो। أولئك المقربون وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم في جنات النعيم
جنات النعيم في جنات النعيم في جنات النعيم سلة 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 من الأولين من الأولين من الأولين من الأولين من الأولين من الأولين سلة من الأولين سلة من الأولين سلة من الأولين سلة من الأولين وقليل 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 من الآخرين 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 أولئك المقربون أولئك المقربون في جنات النعيم في جنات النعيم سلة من الأولين سلة من الأولين وقليل من الآخرين وقليل من الآخرين أولئك المقربون أولئك المقربون في جنات النعيم في جنات النعيم سلة من الأولين سلة من الأولين وقليل من الآخرين وقليل من الآخرين على سرر على سرور على سرر على سرور على سرر على سرور على سرر موضونة على سرر موضونة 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 على سرر موضونة على سرر موضونة على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين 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 عليها متكئين عليها متكئين عليها متكئين عليها متكئين عليها متكئين عليها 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 متكئين عليها متكئين عليها متقابلين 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 متكئين عليها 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 متقابلين على سرر موضونة على سرر موضونة على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين متكئين عليها متقابلين على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين متكئين عليها متقابلين وقليل من الآخرين
وقليل من الآخرين على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين متكئين عليها متقابلين وأصحاب المشأمة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون والسابقون السابقون أولئك المقربون أولئك المقربون في جنات النعيم في جنات النعيم ثلة من الأولين ثلة من الأولين وقليل من الآخرين وقليل من الآخرين على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين متكئين عليها متقابلين अब एक बार हम पढ़ने फिर पढ़ो وأصحاب المشأمة أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين آمنت बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना, और जिस तरह मैंने आयतों की तकरार की है बिल्कुल इसी तरह आप हज़रात को भी तकरार करना है। इंशाअल्लाह कुछ ही दिनों में हम लोगों का सूरे वाक़या शरीफ ज़रूर मुकम्मल हो जाएगा। बहुत आसान तरीके से इंशाअल्लाह सूरे वाक़या याद होगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत करने की तौफ़ीक़ रफ़ीक अता फ़रमाए। कुरान पाक तिलावत करने, हिफ्ज़ करने, याद रखने की तौफ़ीक़ रफ़ीक अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।